هانتوما الاخوان، ديك البلدية اللهم بارك العظمة ما شاء الله مهيب. بصراحة تلقى هي احسن سلالة لا خاصة في انتاج اللحم. اما البيض هو مقارنة شوية ضعيف مقارنة مع الدجاج الفيومي. اما الفيومي تنتج بكثرة انتاج البيض صراحة تنتج البيض بشكل كبير، غير هو المشكل اللي عنده هو ضعيف في انتاج اللحم، ضعيف جدا في انتاج اللحم، يبقى نحيف وخفيف الوزن، يبقى خفيف الوزن. اما في انتاج البيض راه ما شاء الله تبارك الله الرحمن يعطيك تتشبع، ولكن في انتاج اللحم لا علاقة، ضعيف. هذه الدجاجة ديال الأم ديالهم، عندهم الفريخات ديالهم كامل الفريخات عندهم تقريبا حوالي 5 ولا 6 شهور، هذه هي شهر 7.